Assalamu alaikum. Le tissu épithélial. Premier cours en histologie animale, première année SMV. قبل ما نبدا في هذا لو كور نتمنى انكم تبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم ولا طاقيوهم باش نستفادوا كامل. ودرك راح نبدا في لو تيسو ابيثيليال ولا الابيثيليوم اللي عندي منه نوعين. عندي الابيثيليوم دو ريفيتمون اللي هو ابيثيليوم تغطيه، عندي الابيثيليوم غلاندولار اللي هي الابيثيليومات الغدديه. اول حاجه راح نبدا في الابيثيليوم دو ريفيتمون. نحوس وين يجي لوكاليزاسيون. قالك il tapisse toute la surface externe du corps et les surfaces internes des organes creux. واش معناتها؟ راح يغطي لي السطح الخارجي للجسم والسطح الداخلي للاعضاء المجوفه. وشنو الاعضاء المجوفه؟ مثلا عندي الفم، عندي المعده، الامعاء، هادو اللي يكون فيهم تجويف. هذاك التجويف من داخل ما نشوفش المعده مثلا من برا، نحكم التجويف تاع الداخل كاين ابيثيليوم. والسطح الخارجي للجسم تاع اي حيوان مهما كان، السطح الخارجي في الجسم كامل عبارة عن ابيثيليوم. قالك il isole les tissus internes de milieu externe، يعني راح يعزل لي الانسجه الداخليه عن الوسط الخارجي. عم بالنا بلي الانسجه الباقيه نتاع الجسم، الانسجه الاخرى ما تقدرش تكون في احتكاك مباشر مع الوسط الخارجي، على عكس الابيثيليوم اللي قلنا هو راه في السطح الخارجي للجسم. يعني بطبيعة الحال هو راح يكون في احتكاك مباشر مع السطح الخارجي وراح يعزل لنا الأنسجة الأخرى على الوسط الخارجي، هو اللي راح يكون العازل بيناتهم. نكمل في لا ستركتور وين قالك formé par un ou plusieurs couches de cellules juxtaposées. هنا هذا عبارة عن خطأ في الكتابة فقط. وش معناتها؟ قالك مكون من عدة طبقات من الخلايا المتراصة. جوكستابوزي معناتها متراصة وبدون نسيج ضام، يعني سون تيسو كونجونكتيف، يعني عندنا طبقة ولا عدة طبقات من الخلايا، لكن هذا الطبقات ما يكونش بيناتهم نسيج ضام. دونك حنا في المعروف عندنا في الأنسجة الأخرى باللي عادة تكون هكذا، عندنا لي سيلول هذو تاع النسيج ويكون بيناتهم نسيج ضام. بصح في الابيثيليوم قالك خلايا جوكستابوزي متراصه، يعني ما كانش وين يكون نسيج الضام، يعني ما عندهاش نسيج ضام. Il repose toujours sur un tissu conjonctif après la lame basale qui lui assure ses échanges et sous immunité. واش معناتها؟ راح يتموضع دائما على نسيج ضام بعد الشريحه القاعديه، بعد لا لام بازال. لا لام بازال بليش شنو واش معناتها بالعربي، لكن ترجمتها على اساس الشريحه القاعديه. يعني درك حنا قلنا بلي راه متراص وما كانش تيسو كونجونكتيف بين الخلايا، ولكن هو راح يكون متموضع تحته الكونجونكتيف، ما يكونش بيناتهم، بصح يكون من تحت وتكون هنا لا لام بازال الشريحه القاعديه هذه اللي تضمن له التبادلات والحصانه. تضمن له التبادلات والحصانه. عم بالنا بلي تيسو كونجونكتيف هو اللي يحرص على هذيك التغذيه والتبادلات نتاع الخلايا. دونك لازم تاني دائما يكون هنا لتحت باش يصراو لي زيشانج هادو. Tout épithélium commence par des cellules superficielles du côté de la lumière et se termine par une lame basale du côté de tissu conjonctif. واش معناتها؟ كل ابيثيليوم راح يبدا بخلايا سطحيه من جهه الضوء وينتهي بشريحه قاعديه من جهه النسيج الضام. درك عندنا هذا لو تيسيو كونجونكتيف. لازم نفهموا بلي دائما هاد الطبقه الاخيره من الخلايا يعيطوا لها لي سيلول سوبرفيسيال. هاد الخلايا يعيطوا لها لي سيلول سوبرفيسيال وتكون مميزه على لي سيلول الاخرين. قال لك لو تيسيو كونجونكتيف دائما يكون عنده دي سيلول سوبرفيسيال من جهه لا لوميير، يعني من جهه الضوء وين كاين فراغ. عم بالنا بلي لو تيسيو كونجونكتيف قلنا راح يجي في السطح الخارجي للجسم، يعني راح يكون بعده ديريكت كاين الوسط الخارجي، ولا في الاعضاء المجوفه يعني بعد الابيثيليوم ديريكت راح يكون لا لوميير، يعني راح يكون تجويف فراغ ما كاين والو. صافي دائما يجي هذاك الفراغ هنا لا لوميير هذه، بعدها كاين هاد لي سيلول سوبرفيسيال. ومن الجهه التحتانيه عندنا لا لام بازال تكون من جهه التيسو كونجونكتيف.
Les épithéliums sont polarisés. الإبيثيليومات مستقطبة. قالك les cellules superficielles sont plus spécialisées que les cellules basales sphériques. يعني الخلايا السطحية راح تكون أكثر تميزا عن الخلايا القاعدية اللي تكون دائرية. كما هنا قلنا دائما بلي الخلايا تاع السطح هذه تكون متميزة، يكون عندها شكل أكثر من الخلايا البازال، جهة لالام بازال، وين تكون هنايا خلايا دائرية، تكون خلايا وتنتج لنا خلايا جديدة، وكل خطرة تطلع هذه الخلية شغل، كل خطرة تطلع، كل خطرة هذو يولدوا ويطلعوا كل ما تطلع كل ما تكتسب شكل على حساب المعلومة الوراثية نتاعها، حتى توصل لهنايا الطبقة الأخيرة تعود سيلول سوبرفيسيال يكون عندها الشكل نتاعها على حساب المعلومة الوراثية. وش معناتها كلمة بولاغيزي؟ علاه قلنا بالتحديد كلمة بولاغيزي؟ بولاغيزي معناتها مستقطبة، يعني عندها دو بول. مثلا ندي البيلة عندها دو بول، عندها القطب الموجب والقطب السالب، وهي دايما كي تعود عندنا حاجة فيها قطبين مختلفين راح نقول عليها باللي مستقطبة. مثلا هاد السيالة اسكو راهي مستقطبة ولا لا؟ ايه راهي مستقطبة، خاطر هذا القطب مختلف على هذا القطب، صافي ها علاش نقول عليها مستقطبة. نكمل، قالك pour les cellules superficielles les organes cellulaires sont concentrés du côté basal، يعني في الخلايا السطحية تتمركز العضيات في الجهة القاعدية. وش معناتها هاد الهضرة؟ في الخلية العادية نعرفوا باللي العضيات لي زورغانيت يكونوا في كاع الهيولة، اما في لي سيلول سوبرفيسيال دوك اللي الطبقة الأخيرة الفوقانية العضيات نتاعها كاع يكونوا في الجهة التحتانية، تكون النواة هي الوسط في الوسط، والتحت يكونوا العضيات، وهنا تقعد فارغة. لو برينوفيلمون دي زيبيثيليوم أي تجدد الإبيثيليومات. قال لك لي زيبيثيليوم سون ان رينوفيلمون كونتينيو، في تجدد مستمر. existe des cellules souches localisées du côté de la lame basale. كاين خلايا أصلية ولا خلايا كيما نقولوا كالخامرة، لي سيلول سوش هادو في جهة الشريحة القاعدية، في جهة لالام بازال. هذه الخلايا سوش هما الخلايا اللي راح تنتج لنا خلايا جديدة تكون مسؤولة على التضاعف وتشكيل طبقات أخرى من الخلايا. هذه لي سيلول سوش هي المسؤولة على أنه تجيب لنا خلايا جديدة باش تكون طبقة جديدة ويكون دايما في تجدد مستمر. قال qui sont responsables de la multiplication تضاعف et la formation d'autres cellules d'autres couches de cellules عفوا، مسؤولة على تكوين طبقات جديدة من الخلايا. هنا يكونوا لي سيلول سوش وين راح تنتج لنا طبقة جديدة، وهذه الطبقة تطلع لهنا وهذه الطبقة تطلع لهنا وهذه راح تروح مع الوقت. دونك كل خطرة عندنا طبقات جديدة من الإبيثيليوم. درك نكونوا وصلنا لاخر تاع الفيديو، وطبعا ماهوش اخر درس مازال طويل، مازال فيه دي بارتي واحد اخرين اللي فيهم الكلاسيفيكاسيون والإبيثيليوم غلوندولار. ما نقدرش نديرهم في فيديو واحد، حيجوني بزاف طوال، صافي كل واحد راح نديروه في بارتي وحده. اللي حوس على النسخة هذه مكتوبة، يعني حوس يشوف الكتيبة، راح نحطهم في فيسبوك وانستغرام، ونحط لكم روابط تاعهم يا اما في صندوق الوصف يا اما في التعليق المثبت. وشكرا.